بعد أن خفق الشيطان في جعل يسوع أن يخطئ، عاد يسوع إلى الناصرة حيث تابع حياته وعمل نجارا، ودخل المجمع حسب عادات يوم السبت. كان المجمع مكان للصلاة يقرؤون به الأسفار المقدسة وتفسير كل سبت. من هذا السبت تحديدا راد يسوع أن يعلن شيء، وقام أي يسوع على مود يقرأ، فأنطوه أن يقرأ سفر أشعياء النبي. ولما فتح السفر وجد الموضع الذي كان مكتوب فيه: روح الرب علي، لأنه مسحني لأبشر المساكين، أرسلني لأشفي المنكسرين القلوب، لأنادي للمأسورين بالإطلاق، وللعمي بالبصر. كان المقطع اللي يقرأه يسوع نبوة قديمة عن المسيح، الملك اللي سيعلن الله للإنسان وينقذ الخطاة من سلطان الشيطان وخطيته والموت والجحيم. ثم سد يسوع السفر وانطى إلى الخادم وقعد، وجميع الذين في المجمع كانت عيونهم شاخصة إليه، فابتدأ يقول لهم: إنه اليوم قد تم هذا المكتوب في مسامعكم. شلون كان ردة فعل جيران يسوع على كلامه بأنه هو المسيح اللي إجا من السماء لتتم النبوءة المدونة بالأسفار المقدسة؟ وصاروا عصبيين كلهم اللي كانوا بالمجمع لما سمعوا هذا، وقاموا وطلعوه برا المدينة وإجوا إلى حافة الجبل اللي كانت مدينتهم مبنية عليه حتى يشمروا إلى الأسفل. وأما هو فجاز في وسطهم ومضى. كان يسوع عنده سلطان وخلاف لنسل آدم الفاني والملوث بالخطيئة. كان المسيح الملك الممسوح من الله مسيطر تماما على كل شيء، ومن هيجي ماكو أي أحد قدر يلمسه بسوء لما هو يخلي أحد يلمسه. بس يسوع كان مصر أن يلمس قلوبهم